هانتوما البنات، من بعد ما دهنت ليها الشعر، ها هو راه مع الاضاءه، ما عنديش انا صراحة ما عنديش انا ring light، هذاك الشيء باش تيبان الفيديو ناقص. هانتوما كما تشوفوا، هنا درت الاضاءة ديال التليفون، شتو تيبان لكم الشعر تيكون فواحد اللمعة زوينه. هانتوما من بعد ما تتبقاش تبان ديك اللمعه. المهم ها انتم راه الشعر باين، ها انتم شفتوا تيبان لكم بحال هكاك فيه اللمعة زوينه، ها انتم شفتوا. المهم هنا من بعد ما دهنت ليها الزيت مشت لها الشعر، ها هو نتوما كما تشوفوا راه ما فيه لا سيشوار ولا باتشا ولا حتى حاجه، يعني غير مدهون بالزيت وصافي. نتوما كما تشوفوا. بالنسبة للوصفه هنا عندنا غير الفلفلات يكونوا كبارين وكاس كبير ديال زيت البلديه. انا صراحة عندي غير فلفلات دابلين، ايوا صافي انا قلت غندير هاد الزيت، حيت واحد المتتبعه كانت قالتها لي شي جوج المرات على داك الزيت. كنت قلت لكم في واحد الفيديو ملي كنت صبغت شعري، قلت لكم راه واحد الزيت زوين. ايوا صافي صراحة ملي تنشوف التفاعل قليل في القناة تنعكز صراحة ندير الفيديوهات. وهذا الفيديو ديال هاد الزيت راه كنت صورته شحال هادي، وملي كنت مشيت لهداك الكالا ديال الاخت منى التليفون عمر ليا، صافي مسحته. ملي جيت انا باش غندير هاد الوصفة لقيت عندي غير هاد الفلفلات، صافي درتهم، قلت معليش ماشي مشكل. نتوما في ديوركم ديروا واحد جوج فلفلات كبارين، واحد زيت، واحد كاس كبير ديال، ماشي كبير، كاس ديال العنبه ديال الزيت البلدية. الا ما عندكم زيت البلدية ديروا نص بلديه ونص رومية. المهم اهم حاجة باش تنجح لكم هاد الوصفة، هذيك الفلفله خصكم تحكوها في الحكاكه ماشي تقطعوها. انا راه حتى بديت نقطع باش نوري لكم بان راه ما خصهاش تقطع. انا بصراحة كنت باغا ندير لكم فيديو spontané، يعني نبقى نهضر معكم عادي، ولكن راه لا اله الا الله، ولادي راه واحد تيغوت لي من هنا واحد تيغوت لي من هنا، مع الفيديو ما سمع فيه حتى حاجة. هذاك الشيء باش حيدت الصوت، ايوا ودرت لكم الصوت ديالي. المهم الوصفة راه ساهله مهله، عاد تاخذوا واحد جوج فلفلات وكاس ديال العنبه ديال الزيت، اولا ما عندكمش الزيت كاملة ديروا نص كاس الزيت البلدية ونص كاس رومية. ولا بغيتو ترطبوا الشعر اكثر واكثر ديروا واحد المعلقة ديال زريعه الكتان. انا الفيديو القديم اللي عندي راه دايرة فيه زريعه الكتان، فهمتوا؟ ولكن هنا راه ما عنديش زريعه الكتان، ولكن اصلا هاد الوصفة راه هي فيها غير الفلفله وزيت البلدية. راه قبل راه كنت نديرها انا غير بزيت البلدية والفلفله وتعطي نتيجة رائعة. راه ماشي زعما تقولوا الا ما كانش عندنا زيت، الا ما كانش عندنا زريعه الكتان راه ما غايصدقش زوين، لا راه غير انا اضافه مني درت هاد المرة الاخيرة وصافي. المهم انا تناخذ الزيت تنديرها فوق البوطه، غير تطلع عليها الغليه، ماشي نخليها حتى تبقى تشنشن، غير تسمعوا ديك الغليه صافي طلعت كاملة، طفيو عليه وخليو الزيت يترقد واحد الاسبوع. نتوما الا كنتو مزروبين به 3 ايام. المهم انا صراحة تنخليه اسبوع صافي، من بعد منها تنبقى نصفيه وتستعملوه، راه ساهل. ولا بغيتو تزيدوا فيه حتى الحار خضر، قطعوه حتى هو زيدوه حتى هو، راكم عارفين الحار تيطول الشعر. انا صراحة شي مرات تنبقى ندير الحار باش يطول الشعر بنتي، راكم شفتوا تبارك الله راه شعرها طويل. ايوا صافي هنا ها نتوما كتشوفوا الزيت راه فاش كان تيغلى ليا. هنا هذا هو الفيديو القديم اللي عندي شفتوه، راه عندي هنايا الفلفله كمية كبيرة، وعندي هنا زريعه الكتان، نتوما غتشوفوها لتحت راها باينة لكم زريعه الكتان كنت درتها. ولكن الا ما عندكمش راه ماشي مشكل، ماشي زعما ضروري الا ما كانتش ما يصلحش، لا راه بلا بها انا كنت نديرها، راه غير اخر مرة. اما هاد الوصفة راه شي 3 سنين ولا 4 سنين وانا تنستعملها. صافي غادي تاخذوا واحد الصفايه، او لا الا عندكم زيف حياتي يكون افضل، انا حيت ما عندي زيف حياتي درت غير هادي. المهم غتصفيوها بحال هكا مزيان مزيان حتى تخرج لكم هذاك زعما داك العصاره ديال الفلفله. علاش بالضرورة خاصكم تحكوها ماشي تقطعوا مربعات، حيت ملي تتحك تستافدوا من هذاك الزيوت الطيارة اللي كاينه في الفلفله. صافي هنا من بعد ما صفيتو هذاك حيدتو حطيتو تما على جنب، والاخر اللي بقى ليا بحال هكاك تنمعك فيه بزاف مزيان، حيت الا معكت بزاف بحال هكاك غيخرج ليا الماء، وانا الماء غيقدر يخسر ليا الزيت، راكم عارفين الماء الا كان في الزيت غيخسرو. هذاك الشيء باش انا هذا تنمعكم مزيان، يعني هذاك الزويته اللي خرجت ليا غندهن بها شعري هذيك الساعة، وندهن بها شعر بنتي، والباقي غنديرو وهذاك الشعر وهذاك الزيت اللي زوين اللي شفتو وريت لكم تما غنديرو في القرعة. صافي البنات من بعد ما صفيت هذاك الزيت كيف قلت لكم هذا الاخير تنبقى معكم مزيان وتندمي شعري، حيت الا معكت هذاك الخليط بزاف تيبقى يخرج هذاك الماء كيف قلت لكم، وانا ما خصنيش بالماء. صافي هذا غادي نديرو في قرعه ونبقى نستعملو. البنات المهم دابا راه غنوري لكم النتيجة ديال الزيت، ها نتوما كنتو تشوفوا. هذا تبارك الله راه ما درت له لا paccia لا سيشوار لا والو، يعني شعر هكا. صراحة كنتحرق واحد الوقت، ولكن ملي تبعت لها الزيت صراحة ولا زوين. ها نتوما هذا هو الزيت، ها هي هذاك هو الشوي اللي عطاني. ما كاينش عندي صراحة شي قرعه صغيرة باش غنديرو، درتو هنايا. المهم انايا تنبقى ندير بحال هكا غير شويه، ماشي بزاف، بحال هكا. سفينجه في الليل. ايوا والسفينجه حاولوا ما يتطلقوش بزاف. صافي وخليوها نتوما كما تشوفوا تيتشرب، تيولي صراحة زوين. هذا هو، وصراحة عاونه حتى في الطول، طوال ليها. وباقي تندير لها واحد الوصفات اخرين ان شاء الله غنشاركهم معكم، تيطول الشعر. نتوما كما تشوفوا هذا راه يعني راه ما دايرة لا paccia لا ولا كون درت ال paccia كون راه يجي رطب اكثر من هكا. نتمنى انكم تجربوه، صراحة غزال هذا الزيت، يعني هذا افضل. نتمنى انكم تجربوه، صراحة يعني زيت واعر، هذا افضل زيت جربته لا شعري ولا شعر بنتي. راه قبل كنت نجيب واحد الزيت في السعودية الا كنت تسمعوا به، كان ديال الحية، كان غالي، كنا تنجيبوه غالي، ومع ذلك ما كانش زعما تيعطي نفس النعومه للشعر. ولا هنا راه الاضاءة عندي ناقصه وما باش يبان لكم الشعر كيفاش داير. ايوا صافي، نتمنى انكم تجربوه، صراحة راه زوين، ويمكن لكم ديروا كمية اكبر من هكا، غير انا حيت الزيت البلدية مبقاش عندي بزاف هذاك الشيء باش. المهم هاد الفيديو راه درته خصوصا لواحد السيدة، واحد المتابعة كانت سولاتني عليه. انا كنت صورته وحيت التليفون تيعمر ليا، قلت انا صافي هاد الوصفة ما نزلهاش، غنزل داكشي ديال الحفل اللي كنت مشيت ليه مع الاخت منى، داك الكالا. صافي مسحته، ملي طلبتني عليه صافي درتو، ولكن ما كانش عندي انا زريعه الكتان، كانت سالات ليا. نتوما بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش ديروها ماشي مشكل. انا قبل كنت نديرو بلا زريعه الكتان، راه غير هاد المرة الاخيرة اللي زدت اضافه من عندي. اما هو الزيت الاصلي راه فيه غير زيت الفلفله، فيه الفلفله وفيه زيت البلدية. انا حيت ما عنديش زيت البلدية بزاف، خلطت ما بين زيت الرومية وزيت البلدية. ايوا هذا ما كان البنات، نتمنى انكم تجربوه وديروا له يعني partage باش ان شاء الله كاع اللي عندها شي شعكوكه ترطب ليها مع الزيت. وحق الله الا راه زوين زوين بزاف، جربوه ان شاء الله وغيعجبكم. وواحد الملاحظة باش يعطيكم نتيجة اكثر، دهنوه فاش يكون الشعر باقي مندي شوية، ما يكونش زعما الشعر ناشف، تكونوا بحال دوشتو يكون الشعر باقي مندي شوية وماشي عاوتاني فازك، مندي، ودهنوه مشطوا شعركم مزيان. واللي عندها الشعر واقف ديرو paccia، تيجي رائع، زعما زيت واعر. هذا راه ما درت لا paccia لا والو صراحه، يعني راه غير داتو ودهناتو وصدق صراحة غزال. ايوا صافي، هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى ان يعجبكم، ونتمنى انكم ديروا like وديروا partage كيف قلت لكم. ولهنا الفيديو ديالي سالا، نشوفكم ان شاء الله فيديو قادم باذن الله، في امان الله.